بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحصة التي تتعلق بدرس التيار الكهربائي المتناول الجيبي le courant électrique alternatif sinusoïdal. هذا الدرس للمستوى السنة الثانية إعداد مادة العلوم الفيزيائية. ننطلق من خلال هذه الوضعية المشكلة. عندما نقتني أدوات منزلية quand on achète en fait des appareils ménagers, on trouve des étiquettes. تلقاو des étiquettes خلف هاد الأوعية مكتوب عليها مجموعة من الأرقام من بينها 230 فولت 50 هرتز. ماذا تعني هذه النقاط؟ للإجابة على هذا السؤال سيتطلب منا أن نتطرق إلى مجموعة من المفاهيم. سنبدأ بلا بركة الله بوصف جهاز الأوسيلوسكوب راسم التبدل بالعربي. L'oscilloscope est un appareil utilisé pour visualiser et étudier une tension continue ou variable en fonction du temps. يعني هذا الجهاز هذا كيختلف على الأجهزة القياس اللي شفناهم من قبل. هذا الجهاز يمكننا من دراسة التوتر المستمر والتوتر المتغير بدلالة الزمن. قبل كان الفولتمتر كيعطينا غير القيمة ديال التوتر، هذا قيمة وحدة. أما جهاز راسم التبدل فهو يوصف لنا كيف يتغير التوتر بدلالة الزمن. التوتر هذا كيفاش التبدل مناش كيتكون أساسا، حتى هو بحال سي كوم اون فيت ان فولتمتر. يعني ان فولتمتر عنده دو زونطري، حتى هذا عنده دو زونطري. غير هنا إما عنده واحد البورن نيجاتيف سابيل لو كول و لا تير، وعنده دي بورن بوزيتيف إكس ان بورن بوزيتيف إيكغيك. علاش كيمكن نستعمل إكس و إيكغيك؟ بغيتي مثلا تقارن توترين في نفس الوقت إكس ونستعمل إيكغيك. إذا بغيتي تدرس غير توتر واحد فقط غنستعملو مدخل واحد اللي هو إكس اللي غيكون هو القطب الموجب. Voilà. Donc il a deux entrées X et Y اللي هما هادو، و une entrée com ou la terre qui en fait suit. La courbe obtenue, en fait c'est celui-là, la courbe obtenue sur l'écran d'un oscilloscope est appelée un oscillogramme. Ça s'appelle un oscillogramme. Donc le résultat d'un oscilloscope هو un oscillogramme. مناش كيتكون تفصيل الأوسيلوسكوب عنده ان اكران كاين فيه واحد الشاشه اكران مجموعه من الازرار. حنا اللي يهمنا هو الازرار الرئيسيه. هنا عندنا لي بورن اون فيت كوم اللي قلنا قبيله، بورن كوم تيكون هو السالب، وهذا البورن بلوس اللي هو تيكون موجب. هذا الزر ديال الاشتغال تشغيل الجهاز. اللي غيهمنا في هذا الوصف كله غيهمنا هذا الزرين، الزر الاول والزر الثاني. هذا الزر الاول كيتحكم لنا في السلم عندنا مربعات بحال المربعات كنعرفو كوم سون بابي كاري. الوغ باش نتحدو لي زيشيل غنتكلموا على ما يسمى بالحساسيه الافقيه لا سونسيبيليتي هوريزونتال، غنتكلموا على الحساسيه الراسيه لا سونسيبيليتي فيرتيكال. وهادو هما اللي غيهمونا بزاف جوسكا بريسون. فوالا جو روفيان. دونك دابا ناخذ لي بوطون اللي تكلمنا عليهم دابا. اس في تسمى حساسيه راسيه، اس اش حساسيه افقيه. لاحظوا معايا الوحده ديال الحساسيه الراسيه هي الفولت بار ديفيزيون، يعني كل كيحدد لنا السلم ديال المربعات شحال كيساوي من المربع، شحال كيساوي من فولت، شحال كيمثل لنا من فولت. هنا عندنا 2 فولت بار ديفيزيون، يعني كل مربع كيمثل لنا 2 فولت. chaque division elle représente 2 فولت. هذه الحساسيه الراسيه كنعرفوها من خلال قراءة. وبعد عندنا ما يسمى بالحساسية
الأفقية la sensibilité horizontale. هاد الحساسية الأفقية كتكون الوحدة ديالها إما بالسكوند ولا بالميلي سكوند ولا حتى بالميكرو سكوند. إذا كان المحور العمودي كيمثل لنا التوتر فالمحور الأفقي يمثل الزمن. كل مربع شحال كيمثل لنا من كمية ديال الزمن. دونك كومبيان سا فو اون ديفيزيون. من خلال هذا الاختيار هذا كيبان لنا بأنه chaque division il représente 0,5 secondes. seconde ديال تلقى هذه الوحدة الفلانية. دونك فوالا دابا هذا غادي يمكن لنا باش نعرفو كيفية قراءة الأوسيلوغرام. باش يمكن لنا نعرفو قراءة الأوسيلوغرام بدقة خصنا نعرفو نميزو بين الحساسية الرأسية اللي هي السنسيبيليتي والحساسية الأفقية اللي هي لا سنسيبيليتي أوريزونتال. تخي بيان نفهمني دابا. الجزء الثاني ما هو الفرق بين التيار الكهربائي الذي يعطيه مولد يعني عمود فائي والتيار الذي يعطيه يعني مثلا تيار نزيل. Quelle est la différence entre une tension continue, توتر مستمر, et la tension alternative sinusoïdale يعني توتر متناوب جانبي. غنفسروا هاد الكلمة ديال متناوب جانبي وفيها المجال. سي كوا لا ديفيرونس؟ بيان باش نجاوبوا على هاد السؤال هذا غنستعملوا جهاز راسي التلفون نوسيلوسكوب. نبداو بالتجربة الأولى. التجربة الأولى غادي ناخدو une pile, on va prendre une pile, on va le brancher avec un oscilloscope. D'accord? L'oscilloscope لاحظوا معايا في عندنا دو برانش واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف. النيجاتيف غيمشي مع النيجاتيف والبوزيتيف غيمشي. لاحظوا معايا رسم التردد كاين فيه زرين اساسيين لاس اس بي لا سنسيبيليتي فيرتيكال اس اش نسموها بي هي لا سنسيبيليتي اوريزونتال. بي سموها باسكو ان فيت عندها اسم اخر اللي هو الكسر الفالاياج. دونك اما كنسموها اس اش اللي كنسموها بي. من خلال هاد التجربة on réalise en fait cette expérience. Qu'est-ce qu'on constate? On obtient sur l'écran une ligne droite. كنلاحظوا وجود ظهور مستقيم خط مستقيم. استنتاج اشنو كيعني هذا الخط المستقيم بدلالة الزمن؟ يعني بأنه التوتر ما بين مربطي التوتر ما بين مربطي العمود هو التوتر ثابت لا يتغير بدلالة الزمن. العلو ديالو دائما حنا كنقراو مقارنة مع هذا المستقيم اللي هو في الوسط كيبقى في نفس العلو. C'est la même hauteur, donc cette tension il est constante. La conclusion, la tension délivrée par une pile est une tension qui est continue et constante. التوتر الذي يعطيه عمود مسطح هو التوتر اللي هو مستمر continu et constant يعني ثابت. Elle impose, ça veut dire la tension, il impose un seul sens pour le courant, dont l'intensité est constante au cours du temps. لاحظوا معايا هذا الخط المستقيم جاء فوق خط السقف يعني هو موجب. التوتر اللي كيعطينا هو توتر موجب. ما كاينش عندنا جزء موجب وجزء سالب، عندنا فقط جزء موجب. بالتالي كنقول بأنه il impose يعني هاد التيار هذا عنده واحد له منحى معين ما كيتغيرش بدلالة الزمن. دونك وشدة ديال التيار ديالو هو ثابت. l'intensité au cours du temps il est constante. فوالا هذه التجربة الأولى فهمناها. غندوز دابا نعاودو نفس العملية إلا أنه au lieu de mettre une pile on va mettre un générateur de tension
التيرناتيف سينوسويدال. عطوا واحد الموجد اللي كيعطينا واحد التيار كهربائي مشابه للتيار الكهربائي المنزلي. لهذا في التجربة هذه غنستعملو جهاز ما يسمى جينيراتور باز فريكونس. الرمز ديالو هو جي بي اف. الرمز ديالو لابريفياسيون سي جي بي اف. ان جي بي اف الرمز ديالو هو جي وكنديرو ليه هاد الرمز هذا غنعرفو علاش. اذا on va relier le GBF, le générateur de basse fréquence, avec l'oscilloscope, le même oscilloscope, d'accord, on va le relier, en utilisant un générateur de tension qui ne comporte pas des bornes positives et négatives. يعني هذا الجينيراتور de basse fréquence ما عندوش خط موجب خط سالب. On va le relier. Qu'est-ce qu'on va constater? Le constat, le résultat. Est-ce que nous avons trouvé le même résultat? La réponse, non. Nous avons trouvé un résultat différent. Observation et conclusion. نلاحظوا التوتر هذا شنو الخاصية ديالو؟ C'est une tension qui est variable. Une tension variable. On tient une tension variable. D'accord? On tient une tension variable. On obtient d'abord une tension variable, ça veut dire qu'elle est réelle au délai de semaine, pas constante. Une tension qui est alternative, يعني تارة كتكون موجبة فوق الصفر، تارة كتكون سالبة، يعني même alternative، يعني متناوبة. Et puis périodique دوري، لأنه نلاحظوا بأنه هذا الشكل ديال الموجة يتكرر بانتظام عبر الزمن. Donc il se reproduit identiquement au cours du temps. لاحظوا معايا هذا التوتر هذا هو توتر جيبي، لأنه هناك ما يسمى بحال الشكل ديال الهضبات. يقدر يكون توتر مثلثي على شكل مثلثات أو مربعي على شكل مربعات. المهم هنا كيكون بفاغ. دونك فوالا هادو دونك. إذا الجواب هذا التوتر المنزلي هو يشبه التوتر العامي المستمر. الجواب لا. التوتر المنزلي له خاصية مميزة والتوتر العامي له خاصيات مميزة. D'accord?